هلا والله حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف الف خير. رجعنا لكم فيديو جديد من سلسلة جديدة. يا اخوان، فيديو اليوم راح يكون كلش حلو، راح نشوف افضل slow motion بالتيك توك، فراح نقيمهم ونشوف، مو نقيمهم بس نشوف، فيشوفون احسن اكثر واحسن واحد، احلى واحد واحسن واحد. فخلوكم معنا بالفيديو، لا تنسوا like والاشتراك وفعلوا من الجرس، واسف على القطع، صار اكثر من 10 ايام ما منزل ولا فيديو، فراح جايكم بقوة. ف like واشتراك بالقناة، فعلون الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد ويو. فيا اخوان، عندنا اول فيديو لقمر الطاي، فراح نشوفه سوا. سويها تهمني انا حالي وين اروح؟ لهنا انتهى الفيديو، فانتم شنو رايكم؟ وراح اجيب لكم بعد منو راح تشوفون الاحلى واحد، هاي لو بعد اكو غيرهم ذا. فنروح على اللي ثاني. ويا اخوان، عندنا فيديو الثاني، فانتوا اول شيء شوفوا من الاحلى، نور من الاحلى، قمر لو هذول الباقيين. فانتوا شفتوا اللقطة، فشوفوا شنو رايكم بيها. بس اتوقع انه الفكرة ماخوذة من شخص، ماخذيها من شخص، يعني مو هي، مو فكرتها اتوقع. فيعني هي هم حلو، ما بيها شي. فنروح اللي بعده، فراح نشوف اثنيناتنا نور مار. فضفنا النور مار، يعني طبعا نور مار كلش حلو، يعني ما اتوقع ماخذها من احد او مفكر بها احد لحد الان، فهي الفكرة درجة اولى كانت ونار. فنروح اللي بعد. فيا اخوان، هسه راح نشوفكم مال نارين بيوتي، راح نشوفها سوا. طبعا ال slow motion يعني كان مجرد خفيف، يعني مو ذاك الشي، بس هم حلو، بس يعني هم يعني شي بسيط، يعني مو معتوب عليه. ف هاي عندنا، وبعد اكو اشياء راح تشوفوها ورا هادي، فانتوا شوفونا منو كان احسن واحد بين هذولا، وراح نروح لواحد ثاني هم. يو هون هذا الثاني راح يكون هنا، فلحد ما حد ما راح يعرفه، اللي ما مبين شكل احد، فراح نشوفه سوا. A little context if you care to listen. I found myself in a shit position. The man that I love sat me down last night and he told me that it's over, done decision. Am I getting worse? Not the best idea. His new girlfriend's next. How I get here? فيا اخوان، يعني انا اشوف لحد الان يعني افضل slow motion اللي بيناتهم هي قمر الطاي، يعني الباقي ما دا يعرفون اصلا يسوون slow motion. يعني قبل كان نورمار إيه زين، بس هسه حاليا لا. بس يا حدا يعني دا اشوف، اقسم بالله يعني دا اشوف احلى واحد اللي هو قمر الطاي، يعني ما ابغى غيره. بس راح نضيف الفيديو الثاني لشخص، فهسه شوفوا. I'll be the rubber band. Okay. If you be the Cash, I'll be the rubber band, you be the match, I will be a fuse. Boom, ain't no baby, you could be the muse. I'm the يا اخوان، هنا اذا كان مكسور، بس ما ادري على شنو كان مكسور. فيعني هذا الفيديو ده هم حلو، بس يعني دا اشوف يعني اكثر slow motion حلو لحد الان ومحتل التيك توك اللي هو slow motion قمر الطائي. تمام يا اخوان، ف لهنا وانتهى الفيديو، فانتوا انطونا شوف منو احلى واحد وانطونا رايكم، ولا تنسون ال like والاشتراك وفعلوا الجرس وضيفوا حسابي الانستغرام تحت بالوصف، و see you. وكثرون، راح اكثر من فيديوهات، وان شاء الله كل يومين ثلاثة انزل لكم وما راح اقطع بعد وبس. ف مشاهدة ممتعة، نسوي مشاهدة ممتعة، يعني see you.